أهلا بكم. للأسف مو كل شخص يعمل عملية تجميل يكون راضي 100% عن نتيجته، وكويس إنه هذه النسبة واطية إذا الواحد اختار الجراح المناسب لعمل العملية. في حال حصول عدم رضا من نتائج العملية وانقطعت الثقة بين الجراح والمراجع، يبدأ المراجع يدور على جراح آخر يعدل له العملية الأولى. هنا أحب أكد على أمور مهمة لازم نتبعها إذا كنا بندور على شخص يعدل عملية جراحية سابقة عملها جراح سواء في البلد أو خارج البلد. النقطة الأولى المهمة أن نتأكد أن حصلنا على النتائج النهائية للعملية، يعني عدت مش 3 شهور 6 شهور بعد العملية، وحصلنا على النتائج النهائية اللي حتكون معنا مدى الحياة. عمليات التصحيح بتكون في الأغلب أصعب من العملية الأولى. ليش؟ لأن بتكون هناك في تليفات في المنطقة، كمثال لو كانت منطقة شفط، أو تكون في نتائج غير مرضية تعديلها يعتمد، مرات يكون ممكن ومرات يكون صعب أو ما يمكن الوصول لنتيجة مرضية. عشان كذا صعب أن الجراح يجاوب على المراجع عن طريق السوشيال ميديا أو بالجوال ويحدد هل في إمكانية للتعديل من عدمه. لازم نحدد المشكلة بعد فحص وافي ونعرف إيش الشيء اللي بضايق المراجع بالتحديد وإيش النتيجة اللي ممكن نوصل المريض لها، لأن مو دائما نقدر نوصل لنتيجة مرضية، خاصة إذا كانت المشاكل اللي حصلت من العملية الأولى كبيرة. ولازم عشان نحدد إمكانية العلاج أن الجراح يفحص المريض فحص كامل ويعرف إيش توقعاته بعد التعديل وإيش الأشياء اللي مضايقته عشان نحدد إمكانية العلاج. وعشان هذا الشيء أحب أؤكد دائما على المراجعين أنه لما يختار الجراح اللي حيعمل العملية في المرة الأولى يكون واثق في الجراح، يعرف نتائجه وما يتسرع في الاختيار.